اليوم مقابلتنا مع المصممة لولو رضوان مشوارها يختلف وايد عن باقي المصممين والمهندسين اللي قابلتهم. راح نتعلم أكثر من لولو شلون قدرت تشق طريقها وتثبت نفسها كمصممة تصمم من بيتها. لولو، نبي نعرف بدايتك. أنا تخرجت من كلية التربية الأساسية. على ذاك الوقت كان التصميم ماكو بجامعة الكويت، تصميم داخلي. كنت رافضة إني أتغرب، فقلت إنه خلاص خلي أقعد هني وأدرس. بس كان تخصصي فن أكثر من ديكور. أوكي. فهذا ليش اللي أميل للفن بوايد أشياء أسويها. بعدين كان الماينر ديكور، وبعدين تخصصت فيه، خذيت كورس. أوكي. واستمريت، يعني يوم تخرجت اشتغلت أول شيء كمصممة ديكور. اشتغلت بشركة. أوكي. لمدة 1.5 سنة. كانت بالنسبة لي أبي إكسبيرينس وأبي أعرف شلون المجال، يعني تعرفين توك متخرجة تبين يعني تعلمين شوية. أوكي. فاشتغلت معهم 1.5 سنة، تعلمت منهم وايد أشياء، وبعدين حسيت نفسي لا، إن أبي أسوي أشياء ثانية. فطلعت وفتحت شركتي بروحي. أوكي. بالبداية لا، كانت شركة عندي تراخيصي، مكتب الوالد كان. هذا أي سنة؟ كان تقريبا 2005 2006، بين 2006 يوم بديت الشركة. أوكي. وفتحت لي مكتب صغير من مكتب الوالد، وجبت وظفت واحد يساعدني بالأوتوكاد وهالأشياء، لأنه يعني ياخذ وقتي وايد، فكان هو يساعدني بجزء، وأنا اللي كنت أروح حق المواقع وأشوف المواقع. فظليت فترة على هذا لما تزوجت. يوم تزوجت قلت على طول يعني حملت، فقلت خل أنطر عقب ولادتي إن شاء الله راح أشتغل. وصارت عندي ظروف خاصة، فظليت 3 سنين من غير شغل. أوكي. هذا اللي خلاني أوقف المكتب، لأنه ما له داعي أقعد أصرف هالكثر على ولا شيء. صح. فخلال هال3 سنين عقبها كان يقول أبي أرجع. شلون أرجع؟ يعني ما حد راح يجي ويقول لي والله تعالي اشتغلي ولا سوي شيء. صح. فكان وايد صعب علي الرجعة. فشنو اللي بديت فيه؟ كان بداية السوشيال ميديا. أوكي. على ذاك الوقت كان عندنا بس فيسبوك، انستغرام ما كان اكو، تويتر كان توا بادي. فقررت اني افتح لي بلوج. انا اتذكر انت كنتي من اوائل الناس اللي كانت متخصصه، يعني كانت هبه البلوجز، كانت طفره السوشيال ميديا حزتها. صح. بس انت الوحيده اللي كانت فعلا متخصصه بشيء بعيد عن الفاشن والميك اب والمطاعم. وذكر اول ما تعرفت عليك كان عن طريق البلوج، لما جيتيني حق كذبه فرح. صح، يوم جيت معرضك. فبلشتي البلوج. ليش اليوم ما قاعدة تعطين نفس الوقت اللي قاعدة تعطينا أول حق البلوج؟ لأن البلوج كان لهدف معين. أوكي. كان بالنسبة لي أبي أشارك الناس بالأشياء اللي أنا أحبها. كنت يعني مو كل شيء أنا اللي أصوره، في أشياء أنا أصورها، في أشياء أخذها من برا، وكان كله يعني أكتب إنه من وين السورسز وكل هالأشياء. كان هدفي إن أبي ألفت نظر الناس، يشوفون شنو ذوقي، شنو طريقتي. حلو. أساس أجيب لي زباين. أوكي. والحمد لله عن طريق هالشيء الحمد لله يوني زباين، إن كانوا يوني يقولون والله لأن عجبنا ذوقك، عجبنا الأشياء اللي تحطينها، لأن ما أحط الأشياء اللي تعجبني. ما أخذ دعايات ولا أسوي شيء. أوكي. فعلى هالأساس قاموا يوني ناس. فالحمد لله من يوني ناس حسيت إنه خلاص شوي شوي تعرفين تبدين تثبتين وجودك بأشياء أنت تصممينها وتسوينها. فأكثر شيء تخصصت بالبيوت. أوكي. هذا أكثر شيء سويته. بس كنت أحب وايد أسوي حق كل بيت أو أي تصميم أسويه لازم في قطعة أو كورنر معين أتميز فيه. إنه يعني أسوي أنا أصمم قطعة، أسوي شيء. فهذا نمى عندي شيء ثاني اللي خلاني أبدي بتصميم الأثاث. أوكي. أول ما بديت بلشت مع بنت عمي. بنت عمي ما شاء الله تسوي سيراميك، شغل إيدها من أفرانها وشغلها كله عندها بالبيت. فحطيت قطع السيراميك على الأثاث. وبعدين سوينا كذا معرض والحمد لله نجح، وكان البيع الحمد لله وايد زين. وراها لما عندي هالشيء. كنت وايد أحب أصمم القطع اللي أحسها شوية more of artistic piece. أوكي. فكان في مسابقة كل سنة يسوونها شركة فان كليف مع تشكيل شركة إماراتية للتصميم. كل سنة يسوون هالمسابقة حق قطع تصميم أثاث. فكل سنة يبون لك موضوع معين. فكان الموضوع على ذاك الوقت إنه شيء تراديشنال من دولنا هني. أوكي. فرحت واشتركت على أساس إنه بس بشوف حظي شلون يصير، والحمد لله فزت من التوب 3. حلو. هذا اللي عطاني تشجيع إنه أبي أسوي شيء. أبي الحين أعرض قطع أثاثي أكثر من إنه مثلاً أصمم بس حق اللي أصمم لهم بيوتهم. فسويت أول معرض لي مع ديزاين دايز قبل 2 سنين 2015. أوكي.
اللي هي القطع الرخام. قطع رخام. أول قطع صممتها كانت من رخام. كان الإلهام جاي من ريش الطاووس، وبالذات الطاووس الأبيض. أوكي. لأن أحب اللون الأبيض. فكانوا القطع ثلاثتهم كل إلهامي من الريش نفسه. أوكي. فسويت مكتبة، سويت طاولة، وسويت منظرة. فكان أول اشتراك لي كأول كويتية تشترك في معرض ديزاين دايز، إنه يكون عندي بوثي باسمي وبروحي. فالحمد لله كنت يعني على كلامهم يقولون I was the highlight of المعرض. الحمد لله اكتبوا عني مجلات عالمية، والحمد لله قاعد تنطلب القطعة يعني برا الكويت. فهذا اللي نمى عندي هالشيء وخلاني أحب أكثر إني أصمم أثاث. فالحين أنت ابتديتي كنت ديزاينر، بعدين وقفتي، بعدين دخلتي بالبلوجز، بعدين رديتي الديزاين. الحين قاعد تحسين إن أنت مايلة أكثر للفرنتشر. هل أقدر أقول إنه بعد فترة قصيرة راح تكوني متخصصة أكثر حق الفرنتشر؟ هذا اللي قاعد تحاولي توصلين، تخصصين للفرنتشر. شنو الفرق بين التصميم والفرنتشر ديزاين من ناحية البزنس نفسه؟ شوفي، من ناحية البزنس تصميم طبعا تصميم داخلي بالبزنس أحسن. إذا من ناحية دخل ولا شيء طبعا أحسن. بس تصميم الأثاث لا يختلف، لأن أنت تصممين القطعة بروحك بالوقت اللي تبينه. ماكو شيء اللي يعني والله لأنه هالوقت ويبون الستايل الفلاني ولا هالشيء. لا، أنت تصممينه بروحك يعني your own budget وكل شيء تحطينه. فما عندك restrictions، ما عندك جدول، ما عندك deadline. بما ان انت اشتغلتي كمصممه والحين قاعده تشقين طريقك بعد مره ثانيه كمصممه اثاث ويعني قطع منزليه او ممكن حتى تكون قطع فنيه، شنو لقيتي شيء متشابه او اختلاف بالبزنسين هذول اثنيناتهم مختلفين؟ نهايه حتى لما يكون هذا شيء فن، بالنهايه بزنس انت قاعد تشتغلين عشان تسوين هالشيء. فهل تحسين في اختلاف ولا في تشابه ولا شيء مختلفين تماما ما نقدر نقارنهم مع بعض؟ شوفي، الشيء المتشابه بينهم ان اثنينهم فيهم ابداع. بس الشيء المختلف ان انت لما تصممين بيت وتروحين مثلا تجيبين اشياء من برا، انت محدوده شنو اللي موجود بالسوق. بس لما يصير تصميمك، لا، انت تخلقين شيء، انت اللي تبدعين بشيء وتطلعين شيء. فهذا اللي حبيته، ان احس ان انا قاعد اصمم، انا اللي قاعد ابدع بقطعه اللي ممكن احطها بهالزاويه واكون مقتنعه فيها اكثر. فهذا اللي زاد عندي. فانت عندك قطعه ما تحسين راح تولهين على شيء اكبر، مساحات اكبر، انك تصممين كل شيء؟ لا. صايره احب اني اصمم قطع. تكلمنا عن خزف وكنتي تشتغلين مع بنت عمك، صح؟ شلون شاركة بالبزنس هذا، بزنس الديزاين نفسه؟ هل واجهتوا صعوبة؟ هل كان سهل؟ لأن هم وايد ناس تخاف إن خاصة اثنيناتكم قاعد تبتكرون. بالشراكة دائما تكون ناجحة لما كل واحد ياخذ طريقه بروحه. صح. بس انتوا اثنيناتكم قاعدين تحطون افكاركم بالقطعه. هل واجهتوا صعوبة بهالشيء ولا لا؟ شوفي، الحلو بالموضوع كان ان هي كانت عندها ماتيريال اللي هو يعني الماده اللي تستخدمها هو الخزف، الشيء اللي انا ما افهم فيه. عرفتي؟ فانا كان بالنسبه لي اشوف القطعه النهائيه وشنو شكلها. فبالاحيان تجيني حاله مثلا اصمم انا لان جزء وهي جزء، فهذا الشيء اللي الحمد لله كملنا مع بعض. لما اصمم الكرسي ولا اصمم الطاوله ولا شيء، اروح اشوف القطع اللي عندها او اقول لها والله ابي هالاحجام المعينه، ولا لا احب اخذ ستايلها وذوقها وادخله بقطع اللي انا اسويها. فهذا الشيء اللي الحمد لله اللي ما صار عندنا اي مشكله من هالناحيه. حلو. انت مصممه وبنت، ودائما في عندنا مثل فكره ان التصميم الداخلي اولا سهل وبس حق البنات. هل تأيدين لا. 2 بوينتس؟ اول شيء مو سهل. انزين. يعني الناس لما يشوفون الفاينل لوك ترى هذا مو سهل ان الواحد يوصل كذي. بس المصمم لما يبدي فيه كمكان خالي ككانفاس يحصله مثل الفنان، يعني كبدايه تبدين فيها، هذا مو شيء سهل. ولا مو تخصص بس، عندنا ما شاء الله مصممين حتى هني بالكويت ريايل ما شاء الله اثبتوا وجودهم باشياء وابدعوا الصراحه. شنو الصعوبات اللي تواجهينها كونك مصممه بالمجتمع اللي احنا فيه؟ عشان نثبت نفسنا ما نقدر بس نشتغل بس بمكتب ولا بيت وما نطلع. لازم انت تطلعين، لازم انت تروحي تشوفي المواد اللي تحتاجينها حق على حسب التصميم وعلى حسب هذا. في اماكن تصير خطره مثل مصانع،
بمغرة ولا حتى بشويخ. أصلاً في يعني ولا إنه يكون مثلاً إذا بمجمع ولا شيء بمحل يقولك ما تقدرين تشتغلين لعقب الساعة 11 بالليل، فمعناته لازم جابلين الساعة 1 والساعة 2 الفير تكونين هناك مع العمال تشوفين شلون شغلهم. شلون تختارين مشاريعك أو شلون تختارين العملاء اللي تشتغلين معهم؟ أكيد خاصة أنت ما قلتي أنا أشتغل بالبيت وما أخذ وايد مشاريع، فأكيد في عناصر أو عوامل تختارين على أساسها. شوفي أنا وايد أقول هالشيء، شفتي اللي بعض الأحيان يصير بين الشخص والثاني يصير مثل يقولون كيمستري. أنا يصير بيني وبين المكان اللي أروح أشوفه. فأنا أول اتصال يجيني من أي عميل إنه يبيني أشتغله بأي شيء، أول شيء أقول لهم خليني أروح أشوف المكان. سبحان الله دخلت المكان بروحي بعض الأحيان أتخيل الشيء وأعرف شنو راح أسوي فيه، وتي حالات بعض الأحيان أدش المكان بلوك ماكو شيء، ما أقدر أتخيل شيء، فأدري إن هالمشروع ما أقدر أخذه. فهذا الطريقة اختياري للمشاريع. إنزين العميل شلون يجهز نفسه عشان يقابل لولو ويجهز حق الاجتماع الأول؟ هي أهم شيء الأساسيات، الستايل اللي يبيه، طبعاً شنو الاحتياجات الأساسية، إذا مكتب إذا محل على حسب طبعاً احتياجاتها، وبعدين على أساس الستايل اللي يبيه، لأن هو بالنهاية هم في ستايل خاص فيك. أنت ما تقدرين مثلاً توخرين تقولين والله أبي أسوي كلاسيك، أنا ستايلي مو كلاسيك. فيعني صعب علي أقول له لا والله يعني روح دور لك مصمم أكثر متخصص بهالشيء. فأنت تشتغلين سكني وتجاري؟ سكني وتجاري، ما عندك مشكلة اثنيناتهم؟ ما عندي مشكلة. شنو أفضل مشروع تحسين عكس لولو وتفتخرين فيه؟ شوفي من أفضل المشاريع اللي سويتها بيت، بس اشتغلت من ناحية الحمام السباحة عندهم. كانت هي صالة كبيرة وتحولت حمام سباحة. هذه من أحلى المشاريع، وكانت من أول المشاريع اللي سويتها أول ما صرت مصممة كبروحي، شركة بروحي. هذه كان من أحلى المشاريع اللي سويتها. والمشكلة وايد أشياء سويتها بيوت ما قدرت أصورها ولا أقدر يعني عشان الخصوصية. والحين قاعد تشتغلين على شيء ثاني. شنو هو؟ نقوني واحدة من 5 مصممين من الخليج، شركة إسبانية معروفة اسمها بيدي برشلونة. نقولنا 5 مصممين من الخليج من كل ديرة واحد إن نصمم قطع معاهم. فوايد أحب أركز على هالشيء، إنه لازم نطلع عالميا، إنه يعرفون الناس برا ويعرفون إبداعات. فإن شاء الله إن شاء الله. مشكورة لولو وايد، حياك، والله يوفقك، الله يسلمك، وإن شاء الله نشوفك بكل ديرة بالعالم إن شاء الله. مشكورة. وياك. أتمنى أنكم استفدتوا وقدرنا أن نسلط الضوء أن عمل المصمم مو ضروري يكون مقيد بين 4 حوائط أو مكتب، وممكن أي أحد يثبت نفسه من بيته.